Chers amis, bonsoir et bienvenue dans votre programme préféré Madrasa ala el-Hawa. Comme d'habitude, chaque 2 semaines, une émission de la langue française. Aujourd'hui, nous allons travailler ensemble unité 3. هنشتغل النهارده اهلا بيكم الاول ومرحبا بيكم في برنامجكم المفضل مدرسه على الهوا. والنهارده ان شاء الله هنشتغل unité 3 او حاجات من الوحده الثالثه. قبل ما نبدا الوحده الثالثه احب افكركم بالكريتير او المعيار بتاع وضع الامتحان. اتكلمت عنه قبل كده وبتكلم عنه تاني علشان نفكركم. اول سؤال بيبقى عباره، هنتكلم بسرعه عليه كده، عباره عن 2 دوكيمون، 2 دوكيمون. الدوكيمون الاولانيه بتبقى من 6 اسئله والدوكيمون الثانيه من 6 اسئله. نوعيات الاسئله اللي هتكون موجوده عندنا مش هيبقى موجود الا نوعيه واحده على الوثيقه. السؤال الاولاني الدوكيمون هتبقى عباره عن كسيام. كسيام يعني كيستيون اشوا ملتيبل، اختيار من متعدد، وبيبقى 6 اسئله وكل سؤال بيبقى عليه درجه واحده، يبقى القطعه الاولانيه عليها 6. القطعه الثانيه بتبقى فري وفو، صح وغلط، ولا يوجد عندي اي انواع اخرى من الاسئله. برضه هيبقى 6، ادي 6 و6 يبقوا كام؟ 12. يبقى اصبح السؤال الاولاني من ا وب. الاه هتبقى كسي ام والبي هتبقى فري وفو، وده بيبقى اختيار من متعدد، يبقى ادي ايه؟ 12. بعد كده عندي سيتواسيون عباره عن 8 مواقف، ومش هيجي زي ما كان عندكم في سنه ثانيه كيسكم بودير وكون. لا، هو سؤال واحد عباره عن كيسكم بودير، ماذا يمكن ان يقال في المواقف الاتيه، وده هيبقى عباره عن 8 جمل ب8 درجات، يبقى 12 و8 20. والسؤال اللي بعد كده هيبقى جرامير، والجرامير غالبا ما هيكون كسيام، اختيار من متعدد، 10 جمل ب10 درجات، يبقى 20 و10 30. يتفضل لي 10 تانيين اللي هم عباره عن سؤالين. السؤال بيقول لي ايه؟ ريبون ا سو ايميل، رد على الايميل ده، ومش هتبقى جاوب على المساج او الاس ام اس. ليه بنقول مش هنجاوب على الاس ام اس؟ عشان ما تبقاش الاجابات مختصره. الايميل اللي هيجي لي عباره عن 3 اسئله، وانا عليا ان انا ارد على ال3 اسئله دول، يبقى ادي 3 كل سؤال بدرجه، يبقى ادي 3. هيجي لي موضوعين، الموضوعين بختار منهم موضوع، وغالبا عايزكم طبعا تهتموا باللتر والارتيكل، لان الديالوج طبعا صعب ان يجي، لان بيبقى لونج بارلي، واحنا بالامتحان بيقيس الاكري مش بيقيس البارلي. طيب ده هيبقى عليه ايه؟ 7 درجات، يبقى 3 و7 10. طب ال7 هيبقى عباره عن ايه؟ هيبقى عباره عن 5 اسئله. لازم، وباكد اهو، لازم ان انا اتكلم على العناصر اللي هو هيطلبها مني. يعني في السؤال مثلا لو قال لي écris une lettre à ton ami français pour lui parler de tes vacances، تكلموا عن tes vacances. مش هكتب زي ما انا عايز براحتي، لا، هو هيديني العناصر، يقول لي où avec qui qu'est-ce que tu as fait quand مش عارف quand est-ce que vous êtes retourné، امتى رجعت. يعني الاسئله اللي هو بيسالني عليها العناصر هي اللي هشتغل عليها. طيب طالب بيقول لي لو انا جبت عناصر تاني غير اللي هو مديها لي، هقول له اسف جدا، انت لازم تجاوب لي على ال5 عناصر اللي هم موجودين في اللتر. طب واحد يقول لي طب ما كده دلوقتي يبقى انا الموضوع من 7 ازاي؟ اقول له في عندك 2 ممكن يبقوا على الفورم، على الشكل او الهيئه، او اللتر يبقى مثلا الدات موجود على اليمين، شرامي موجود على الشمال، في كونكلوزيون، في خاتمه، في الحاجات دي كلها بتتحط في الايه؟ في الاعتبار. طيب تعالوا ندرب على اول سؤال عندنا اللي هو
بيبقى عبارة عن الدوكيمون أو اللي هي الوثيقة، ودي هنشوفها لو بصينا على البروجيكتور دلوقتي. هعرض لكم وثيقة وعليا ان انا اقراها واجاوب على الاسئلة. تعالوا مع بعض نبص على الريترو بروجيكتور. بتقول لي الوثيقة، بتقول لي lisez le texte، اقرا النص، puis mettez vrai ou faux. mettez vrai ou faux دي بتبقى الثانية، القطعة الثانية. ناخد الثانية وبعدين ناخد الأولانية، مش إشكال. بيقول لي إيه؟ À l'occasion de la fête nationale du Luxor, le speaker de la télévision parle à un journaliste. Bonjour monsieur, vous êtes français? Oui, je suis de Paris. C'est la première fois que vous visitez l'Égypte? Non, c'est la deuxième fois. La première fois était en 1995. Et qu'est-ce que vous faites ici? J'achète des souvenirs pour ma femme et mes 2 enfants. Qu'est-ce que vous avez visité en Égypte? J'ai visité le Caire, Luxor et demain, je vais visiter Assouan. Comment s'est passé votre séjour au Caire et à Luxor? À Luxor, très intéressant. Mais au Caire, je ne crois pas. Quel monde, quelle voiture. C'est vrai qu'on a vu des choses fantastiques. طالما حط لي des points هيقول لي ايه هي الشوز fantastiques. Les pyramides, le monument et surtout les habitants sont très gentils. Merci beaucoup et j'espère vous voir chez nous l'année prochaine. تعالوا نشوف الدوكيمون مرة تانية، قراءة سريعة. بيقول لي lisez le texte, puis mettez vrai ou faux devant chaque phrase. À l'occasion de la fête nationale de Luxor, le speaker de la télévision parle à un touriste. Bonjour monsieur, vous êtes français? Oui, je suis de Paris. C'est la première fois que vous visitez l'Égypte? Non, c'est la deuxième fois. La première fois était en 1995. Et qu'est-ce que vous faites ici? J'achète 2 souvenirs pour ma femme et mes 2 enfants. Et qu'est-ce que vous avez visité en Égypte? J'ai visité le Caire, Luxor et demain, je vais visiter Assouan. Comment s'est passé votre séjour au Caire et à Luxor? À Luxor, très intéressant. Mais au Caire, je ne crois pas. Quel monde, quelle voiture. C'est vrai qu'on a vu des choses fantastiques. Les pyramides, le monument et surtout les habitants sont très gentils. Merci beaucoup et j'espère vous voir chez nous l'année prochaine. دلوقتي احنا قرينا الدوكيمون مرتين. اول حاجه ببص عليها ان انا اول مره هقرا الدوكيمون هكون je suis un peu choqué، يعني هصدم شويه. بناخد في اول مره ان دي جنرال، فكره عامه على النص ده بيتكلم عن ايه، التيم بتاعتي، هل هو ارتيكل، هل هو التوبولوجي، ده التوبولوجي ان هو نوعه، وبعدين بشوف هل هو ارتيكل، ببص على البرسوناج، الشخصيات، الموضوع ده بيتكلم عن ايه، ابص على الاكسيون، الحدث، ببص على اليو، المكان ده دار فين هذه المحادثه او هذا الموضوع. في القراءه الثانيه بقراها بقى بشكل تفصيلي اكتر. نصيحه ليكم، مع كل سؤال لازم ارجع للدوكيمون. في نقطه عايز انبهكم ليها، في طلبه كتير للاسف بتحل اسئله الاختيار من متعدد مرتين، وبعض الناس بيقولوا لهم اعملوا الكلام ده. الدوكيمون او كل الاسئله اللي هي اختيار من متعدد يجاب على هذه الاسئله مره واحده. طب لو الطالب جاوب مرتين،
طب جاوب في صفحة 3 وفي صفحة 6. أنا هصحح اللي في صفحة 3 ولا أنظر للي موجود في صفحة 6. يعني مش هصحح الاتنين واخد الأعلى، لا أنا هاخد الإجابات الأولى فقط. تعالوا مع بعض نشوف بقى الأسئلة اللي كانت موجودة على الدوكيمون، ومع كل سؤال المفروض إن أنا أرجع للنص تاني زي ما أنا هعمل معاكم دلوقتي. تعالوا نبص مع بعض الأسئلة بتقول لي إيه. السؤال الأولاني بيقول لي لا بروميير فيزيت، الزيارة الأولانية دي توريست، الزيارة الأولانية للسائح كانت était en 1995. La première visite du touriste، الزيارة الأولانية للسائح كانت إيه؟ en 1995. يعني إيه 1995؟ تعالوا نشوف. 1000 يعني 1000، 900 9 و100 يعني 100 يبقى 900. 80 اللي هي 80 وكنز 15 يبقى 95، يبقى 1990 95. تعالوا نبص على الدوكيمون كانت بتقول ايه. نبص كده مع بعض. بيقول لي ايه؟ à l'occasion de la fête nationale de Luxor, le speaker de la télévision parle à un touriste. بيقول له bonjour monsieur, vous êtes français؟ بيسأله على جنسيته، قال له oui je suis de Paris. أنا لازم أرجع أقرأ كده. C'est la première fois que vous visitez l'Égypte؟ قال له non, c'est la deuxième fois. La première fois était en 1995. يبقى ادي دليلي على الإجابة. كل سؤال لازم يبقى ليا دليل إجابة يكون موجود في النص. يبقى أول سؤال هنا بيقول لي إنها كانت سنة 1995، يبقى ça c'est vrai. السؤال الثاني بيقول لي إيه؟ بيقول لي ce touriste n'a pas encore d'enfant. التوريست ده ما عندوش انفون. انا مش هجاوب، لكن هخلي محافظة سوهاج هي اللي ترد علينا. اهلا بيك يا احمد. ازيك يا باشا عاطف؟ اهلا. اتفضل يا احمد، لو ليك سمحت اي سؤال؟ كان معايا سؤال في الماضي المركب. في الباسيه كومبوزي. يا النهارده هنراجع الباسيه كومبوزي. طيب قول السؤال بتاعك كده وهقول لك الإجابة. انا حضرتك مش معايا سؤال، بس كنت حابب اسال على اسم المفعول بالنسبه للمجموعه الثالثه. لازم نحفظ الافعال. ايه على اسم المفعول؟ يا ريت تعلي صوتك شويه. اسم المفعول بالنسبه للمجموعه الثالثه، انا عارف في المجموعه الاولى بنحذف الار ونحط اقصان على الاي. تمام. والدوزيام جروب بشيل الار وما بحطش حاجه. التروازيام جروب لازم يتحفظوا. لو انت صبرت عليا يعني ربع ساعه هرد عليك في الباسيه كومبوزيه دلوقتي، لان انا هشتغل دلوقتي للباسيه كومبوزيه. ممكن تتابعني من خلال يعني ربع ساعه كده وهدخل معاك على الباسيه كومبوزيه. ماشي. اوكي. طب انت قريت سمعت الدوكيمون؟ ايوه ماشي معاك. طيب ممكن تجاوبني على السؤال الثاني؟ نبص كده على الريترو بروجيكتور، على البروجيكتور، وقول لي رايك ايه في السؤال ده. بيقول لي ايه؟ ce touriste n'a pas encore d'enfant. ايه رايك؟ غلط يا باشا. غلط ليه؟ نرجع الاول للوثيقه نشوف السؤال. نرجع للوثيقه. كلامك جميل ومية مية. الوثيقه اهي. ايه اللي يخليك تقول غلط؟ ما انا حضرتك مش الوثيقه قدام، بس مش عارف يعني. طب بص على الوثيقه كده وقول لي غلط ليه. طب اسهلها لك شويه. ماشي. اقرا اخر جملتين في الدوكيمون. بيقول لي ايه؟ j'achète des souvenirs pour ma femme et mes 2 enfants. يعني ايه؟
انا اشتريت هدايا تذكاريه من لمين؟ اجل فام ايمي دي ومي ديز انفون. ميزي انفون. يبقى اولادي لا الاثنين. لا، الاولاد الاثنين تمام. يبقى الراجل ده عنده اولاد ولا ما عندوش؟ عنده اولاد يبقى اجابه صحيح. يبقى نرجع تاني للريترو بروجيكتور. بيقول لي سي توريست n'a pas encore d'enfant. يبقى هقول غلط زي ما انت جاوبت. برافو يا احمد. تمام. يا ريت تتابعني بقى من خلال التلفزيون، وبشكرك على اتصالك، وهتلاقي شرح وافي وتدريبات على لو باسي كومبوزي. D'accord? Merci يا احمد. Troisième question. السؤال الثالث بيقول لي ايه؟ Le touriste est venu en Égypte avec sa famille. التوريست ده جه en Égypte avec sa famille. طبعا الإجابة دي هتبقى إجابة خاطئة. ليه هتبقى إجابة خاطئة؟ لأن هو قال j'achète des souvenirs، بشتري هدايا تذكارية pour ma femme et mes deux enfants. لزوجتي ومي deux enfants. وولادي بيجيب لهم هدايا تذكارية. طيب le touriste n'a pas encore visité أسوان. السائح n'a pas encore visité أسوان. طيب لسه ما زارش أسوان. نشوف صح ولا غلط من خلال الدوكيمون. نرجع للجزء الثاني من الدوكيمون. بيقول له j'ai visité le Caire, Luxor et demain je vais visiter أسوان. يبقى هزور أسوان امتى؟ هزور أسوان demain. يبقى لما يجي يقول لي ان السائح ده ما زارش أسوان، هقول له فعلا إجابة سليمة. n'a pas encore visité. n'a pas encore يعني لسه ما زارش أسوان. On veut entendre cette conversation à la radio. نقدر نشوف الدوكيمون دي، نقدر نسمع الدوكيمون دي على راديو، في الراديو. طيب نشوف الكلام بتاعنا صح ولا غلط. نرجع للدوكيمون. الدوكيمون بيقول لي ايه؟ بيقول لي à l'occasion de la fête nationale du Luxor, le speaker de la télévision قال لي المذيع بتاع التلفزيون. يبقى بيقول لي اقدر الكلام ده يبقى في راديو؟ اقول له طبعا لا، لان ده لازم يكون فين؟ على تلفزيون. يبقى الاجابه طبعا على راديو خاطئه، وتبقى على تلفزيون. La dernière question بيقول لي le touriste السائح trouve que les habitants du Caire sont gentils. السائح من رأيه ان les habitants du Caire اللي هم السكان بتوع القاهرة sont gentils. طيب نرجع للدوكيمون كده. بيقول له ايه؟ comment s'est passé votre séjour au Caire؟ ازاي الإقامة بتاعتك كانت au Caire في القاهرة et à Luxor؟ قال à Luxor très intéressant. في الأقصر très intéressant. جميلة جدا. mais au Caire je ne crois pas quel monde et quelle voiture. ايه العربيات دي؟ ايه الناس دي؟ c'est vrai qu'on a vu des choses fantastiques. شفنا حاجات كتيرة جميلة. les pyramides, le monument et surtout les habitants sont très gentils. أو في القاهرة les habitants sont très gentils et السكان sont très gentils. طيب دلوقتي احنا دي الدوكيمون الثانية اللي هي بتبقى vrai ou faux. ايه رأيكم لو نبص على الدوكيمون الأولانية ونشوف بيجي يقول لي ايه؟ بيقول لي لو بصينا كده مع بعض بيقول لي lisez le texte. عايزين نقرا النص ده وبعدين choisissez la bonne réponse وهنختار الإجابة السليمة. بيقول لي ايه؟ Paris le 10 mai 2016 2016. Cher Mahmoud, j'ai lu ta lettre avec joie et je réponds le plus vite possible. يبقى أنا قريت جوابك وبرد le plus
vite possible بأسرع ما يمكن. Passer des vacances à Paris, ce n'est pas difficile du tout. قضاء الأجازة في باريس ce n'est pas difficile du tout. Tu viens le 1er juillet, c'est très bien. Tu veux loger les 2 semaines chez moi parce qu'à ce moment de l'année, il y a beaucoup de touristes dans les hôtels. Tu veux assister à la fête de la Révolution française le 14 juillet avant ton retour. Tu sais que je vais passer mes vacances du 17 au 31 juillet avec ma famille en Italie. Quant à tes amis égyptiens qui vont venir en août, pas de problème. Il y a des auberges de jeunesse partout dans les villes, à la montagne, à la campagne et aussi au bord de la mer. Est-ce que je rebondis à toutes tes questions? J'espère. Ton ami Paul. طبعا في كلمات ما عدتش عليك بنضطر ان احنا نترجمها في النص زي كلمة لا ريفوليسيون الثورة زي كلمة ديزوبرج دي جينيس اللي هي بيوت الشباب. تعال نقرا الدوكيمون مع بعض مرة تانية. بقول ايه؟ lisez le texte. Oui, choisissez la bonne réponse. ومعانا دلوقتي فاطمة من الأقصر. أهلا بيك يا فاطمة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أنا بشكر حضرتك يا مسي. أهلا أهلا. لو سمحت عاوزاك تدربنا على الإيميل والموضوع إزاي نجاوب عليهم في تمام. الامتحان. أنا محضر لكم 2 إيميل النهاردة إن شاء الله نلاقي وقت هنجاوبهم في آخر الحلقة. هيبقى زي ما قلت لكم الإيميل 3 أسئلة وأنا برد على ال3 أسئلة بتوع الإيميل. معايا 2 إيميل هنحاول إن شاء الله إن إحنا نقولهم النهاردة. ماشي، شكرا ليك خالص يعني. العفو. يا ريت تتابعيني. بتتابع البرامج التعليمية باستمرار؟ بشكركم جدا. بتحس إنك بتستفيدي منها ولا لأ؟ أكيد طبعا بنستفاد منكم كلكم يعني. طيب تمام. خلاص تابعيني إن شاء الله من خلال التلفزيون وهيبقى في تدريبات على الإيميل النهاردة إن شاء الله. ماشي، شكرا يا مسي. شكرا خالص. شكرا على اتصالك يا فاطمه. نقراها بسرعه تاني كده. الدوكيمون من على ريترو بروجيكتور، من على البروجيكتور بيقول لي ايه؟ lisez le texte puis choisissez la bonne réponse. Paris, le 10 mai 2016. Cher Mahmoud, j'ai lu ta lettre avec joie et je réponds le plus vite possible. Passer des vacances à Paris, ce n'est pas difficile. Ce n'est pas difficile du tout. Tu viens le 1er juillet, c'est très bien. Tu veux loger les 2 semaines chez moi parce que à ce moment-là de l'année, il y a beaucoup de touristes dans les hôtels. Tu veux assister à la fête de la Révolution française le 14 juillet avant ton retour. Tu sais déjà que je vais passer mes vacances du 17 au 31 juillet avec ma famille en Italie. Quant à tes amis égyptiens qui vont venir en août, pas de problème. Il y a des auberges de jeunesse partout, dans les villes, à la montagne, à la campagne et aussi au bord de la mer. Est-ce que j'ai répondu à toutes tes questions? J'espère. Ton ami Paul. La révolution الثورة des auberges de jeunesse اللي هي بيوت الشباب. تعالوا نشوف la première question. بيقول لي ايه؟ محمود va passer en France 14 jours. 14 زي ما انتم عارفين ان هي 14. 14 jours. un mois ولا هيقضي شهر ولا 10 jours 10 ايام. طيب تعالوا نشوف مع بعض نأكد على الدوكيمون. بيقول لي ايه؟ بيقول لي Paris le 10 mai 2016. Cher Mahmoud, j'ai lu ta lettre avec
joie, je réponds le plus vite possible. Passer des vacances à Paris, ce n'est pas difficile du tout. طيب tu viens le 1er juillet انت جاي اول يوليو. C'est très bien. Tu veux loger les 2 semaines. اهو الاجابه اهو. انت تقدر لوجي تقيم les 2 semaines. 2 semaines يعني اسبوعين. اسبوعين يبقوا ايه؟ يبقوا هما ال 14 جور. يبقى هنا يبقى la bonne réponse اللي هي 14 jours. La fête de la Révolution française est au mois du mai, juillet, d'août. طبعا هقول 2 juillet. ليه؟ ليه هقول 2 juillet في يوليو؟ طيب ممكن امل من هنا هي اللي تجاوب لي على السؤال دوت. الو؟ الو. ايوه ازيك يا امل؟ اهلا وسهلا. ايه الاخبار؟ تمام الحمد لله. اخبار الفرنساوي بتاعنا ايه؟ كويس، بس انا كنت عايزه حضرتك تشرح لي الضمائر الشخصيه. الضمائر الشخصيه والله يعني ايه، احنا كنا راجعناها الحلقه اللي قبل اللي فات، الحلقه اللي فاتت، بس لو في وقت هقولها لك تاني. لكن النهارده ايه رايك تركزي معايا في الباسي كومبوزيه؟ ماشي. اوكي؟ اوكي. طيب تقدري تقولي لي دلوقتي انت متابعانا من اول الحلقه يا امل؟ لا. يعني ما حضرتيش معايا ما سمعتيش الدوكيمون؟ لا، اصل المواعيد يعني متلخبطه اصلا. توي قال مع القناه. لا الحلقه دي انت متابعاها من الاول؟ لا. طب احنا مواعيدنا بتبقى دايما من 8 ل 9. ماشي شكرا. اوكي ميرسي على اتصالك يا. نرجع تاني للدوكيمون. بيقول لي لا فيت دي لا ريفوليسيون فرانسيز في شهر ايه؟ مايو ولا يوليو ولا اوت؟ واحد يقول لي الله، طب انا لازم اكون عارف عيد الثوره الفرنسيه امتى؟ اقول له لا، انا ما بسالكش في معلومات عامه، انا بسالك على اللي موجود في النص. نرجع تاني للدوكيمون. لو بصينا على ريترو بروجيكتور علشان نشوف الشهر اللي فيه الريفوليسيون فرانسيز. هو رايح امتى؟ ما حدش يبص لي ان الجواب ده 10 مايو، انا ماليش دعوه. هو هنا قال له ايه؟ جولي 3 افيك جوا، ها تي فيان لو 1er جويي، انت جاي اول يوليو. سي تري بيان، دي حاجه جميله جدا. نيجي هنا بيقول له ايه؟ تبقى اسيستي، تقدر تحضر معانا على فيت دي لا ريفوليسيون فرانسيز، عيد الثوره الفرنسيه لو 14 جويي. يبقى اذا هو هيحضر، لو ما خدتش بالي قال لي 14 يوليو هو هيكون موجود هناك افون تون ريتور، قبل عودتك. يبقى اذا هو هيحضر العيد بتاع الريفوليسيون فرانسيز هناك، يبقى هيكون في شهر ايه؟ في شهر جويي. بورالي اون ايطالي، علشان يروح ايطاليا. بورالي بول بول va aller en Italie. هيروح ايطالي seul ولا avec son ami محمود ولا avec ses parents؟ طيب نرجع للدوكيمون نشوف هو كان بيقول لي ايه. كان بيقول لي ايه على الحته دي؟ بيقول لي tu sais déjà، انت عارف مسبقا يعني ان je vais passer mes vacances du 17 au 31 juillet avec ma famille، مع عائلته. بيقول لي in Italie، في ايطاليا. يبقى اذا لما هو يجي يقول لي هنا بول va aller en Italie seul بمفرده avec son ami محمود، مع صديقه محمود، ولا avec ses parents. طالما قال لي avec la famille يبقى la bonne réponse avec ses parents. Paul habite à la montagne, à la campagne, à Paris. طب انا ما اعرفش هو في انهي حته من الثلاثه دول. هو طبعا هيروح يقضي الاجازه في باريس، ادي اللي هو صديقه. ادي حاجه. الحاجه الثانيه اللي هي مهمه جدا
لما نيجي نشوف اللتر مبعوث منين بيقول لي ايه؟ باريس. يبقى ده اسم المكان المرسل منه الخطاب، وبناء عليها لما يقول لي بول habite فين يبقى هقول له à Paris. En France محمود va descendre هينزل dans un hôtel يمكن chez son ami عند صديقه بول جايز dans une auberge de jeunesse في بيوت الشباب. طيب تعالوا نرجع للدوكيمون كده. هو انا استخدمت في الاسئله كلمه لوجي. لوجي يعني يقيم، وهي بتساوي ديسوندر. ديسوندر يعني ينزل. بيقول له سي تري بيان tu viens le 1er juillet c'est très bien. tu veux loger انت تقدر تنزل. انا في الدوكيمون مش لازم الاقيها ديسوندر، ده سينونيم ليها مرادف. tu veux loger les 2 semaines chez moi. يبقى تقدر تنزل تقيم الاسبوعين دول chez moi عندي. عندي مين؟ يبقى عندي بول. يبقى هنا هقول dans un hôtel. لا غلط، يبقى chez son ami بول عند صديقه بول. لا dernière question. تعالوا نشوف مع بعض السؤال الأخير بيقول لي إيه. السؤال الأخير بيقول لي les amis de محمود اللي هم أصدقاء محمود. أصدقاء محمود مالهم؟ vont aller هيروحوا en France في فرنسا في شهر أوت أغسطس، ولا في شهر جويي يوليو، ولا هينزلوا في مي. نقول تاني، نقول les amis de محمود vont aller en France هيروحوا في فرنسا. هيروحوا في فرنسا ايه؟ فين؟ في شهر ايه؟ في شهر اوت، في شهر اغسطس، ولا في شهر جويي يوليو، ولا في شهر مي. طيب نشوف مع بعض الدوكيمون كان بتقول لي ايه. جوا با ديفيسيل دي تو، مش صعب. تفيان لو 1er juillet c'est très bien. ده كويس قوي. Tu veux loger les 2 amis chez moi. Parce qu'à ce moment-là de l'année, il y a beaucoup de touristes dans les hôtels. Tu vas assister وهتقدر تحضر la fête du 14 juillet avant ton retour. طيب في الجزء الثاني من الدوكيمون كان بيقول لي ايه؟ كان بيقول لي tu sais déjà que je vais passer mes vacances du 17 au 31 juillet avec ma famille en Italie. كنت اهو الاجابه هنا اهو بقى. بيقول لي ايه؟ كنت يعني بالنسبه الى tes amis égyptiens اصدقائك المصريين qui vont venir en août اللي هيجوا en août في اغسطس. طيب نشوف بقى هبه دالكسندري. هبه من الاسكندريه هتقول لنا ايه على الاجابه دي. الو الو الو. ايوه اهلا بيك يا هبه. اهلا بيك حضرتك. انا بحب اشكركم كلكم عشان يا ريت تعلي صوتك شويه او في الكنترول يعلوا لي بس الصوت هنا. اتفضلي. انا بشكركم كلكم على المجهود اللي انتوا بتعملوه معانا. بس حضرتك انا عايزه بس اطلب منكم طلب انكم بس تظهروا المواعيد عشان في مواد ما بعرفش احضرها وكده. طيب بالنسبه للمواعيد ممكن تتفقي مع الكنترول دلوقتي، هم اللي هيقولوا لك على المواعيد بتاعت الحلقات. ماشي. لان المواعيد ما بتبقاش معايا انا، بتبقى مع الكنترول. ماشي. بالنسبه للفرنساوي ليكي اي سؤال؟ لا الله يخليك شكرا. طيب يعني سي تري جونتي دو ريميرسيي، يعني شكرا على انك انت بتشكريني على الافار اللي احنا على المجهود اللي احنا بنعمله، واحنا طبعا يعني في خدمتكم وتحت امركم يعني. انت بتتابع الحلقات الفرنساوي على طول ولا؟ الو؟ اسكندريه جو الظهر ساقعه فالرياح طياره الاتصال. ميرسي ان توكا يعني على اتصالك. طيب بيقول لي لزامي دي محمود فونت الي ان فرانس، هيروحوا فرنسا. يبقى زي ما شفنا دلوقتي في الدوكيمون
أونوت في شهر أغسطس. طيب احنا كده راجعنا مع بعض السؤال الأولاني اللي هو بتبقى عبارة عن وثيقة وبيجي يسألني عليها وعليها 12 درجة. بسرعة كده سريع هراجع معاكم الزمن الباسيه كومبوزيه تري فيت علشان نقدر ناخد تدريبات عندنا هنا من على اللاب. نشوف مع بعض دلوقتي على البروجيكتور، هديكم ريفيزيو جنرال مراجعة سريعة على لو باسيه كومبوزيه. لو باسيه كومبوزيه تذكرة بس كده، يعني فكرة سريعة. أنا لما باجي أعمله إزاي أعمل زمن الباسيه، بقول حاجة من الاتنين، لا إما باخد فيرب أتر أو أفوار. يبقى أول حاجة أتر أو أفوار زائد البارتيسيباسيه. امتى اتر وامتى افوار؟ بنقول انا عشان استخدم اتر لازم الاقي 14 فعل من ال 14 او لفيرب برونومينال. طيب ال 14 فيرب ال 14 فعل ايه هما؟ افكركم بيهم بمنتهى السرعه كده، اللي هما aller وفينير واريفي وريتورني، وعندي انتري سورتير ريستي بارتير. طيب انا مش هكملهم لكن هخلي الاسماعيليه هي اللي تكملهم. اتفضلي يا ايه. ايه يا ريس. اهلا، ازيك يا ايه؟ كويس الحمد لله. ازيك يا ريس؟ ايه اخبار الفرنساوي؟ حلو الحمد لله. متهيألي سهله قوي السنه دي. ها الحمد لله كويس. طيب تمام. بتابعاني على طول ولا دي اول مره؟ لا الصراحة دي تاني مرة. تاني مره. المواعيد مش كانت مناسباني وكده. طيب تمام. سؤالك يا ايه؟ أنا عندي كلمة إصابة اللي هي بمعنى حظيرة، هل هي مذكر أم مؤنث؟ لا لا، ده تقدري ترجعي للدوكيمون. انا اللي هسألك سؤال الاول. انا بقول لك دلوقتي ال 14 فيرب. يلا اشتغلي معايا، خلينا في الباسيه كومبوزيه. الي فينير اريفي لان الوقت هيداهمنا قوي. اريفي ريتورني انتري سورتير ريستي بارتير. كملي بقى. عندي مدير اللي هي موت. مرير. تمام. ونكس اللي هي يولد. شاطرة. مرير. ناتر. وعندي اللي هي يبقى اللي هي بسي يمر. اللي هي ايه؟ بسي اللي هي بمعنى يمر. باسيه يمر ويقضي. وعكسها ريسيتي اللي هو يظل برضو. يبقى باسيه لو بمعنى يمر مع اتر وبمعنى يقضي مع اتر برضو، مش كده؟ لا هو بمعنى يمر مع اتر، اما يقضي هتبقى مع ادوار. جدعة. يبقى باسيه وايه وعكسها. طيب يعني انت عارفه ال 14 فيرب. طب طيب تمام. عايزك بقى تحلي لي الجمله الاولانيه. نبص مع بعض على اللاب عشان الوقت. تعالي نقط اون لتر منى. ايه رايك؟ نختار ايه؟ اللي داخل اقواس اكري ولا اكري ولا اكريت؟ اكريت اللي هي الثانيه. الثانيه بس تنطق اكري. ها طب ليه ما اخدش الثالثه؟ ما عشان علي مفرد مذكر. لا وبعدين ده فيرب افور، احنا بناخد تبعيه او في حاله مؤنث ومع استر. شاطره. يبقى اكري اللي هي الاولانيه. طيب الثانيه منى دي جاتو. انهي في؟ الاولى. تري بيان. في الثالثه هند ايه نقط اميدي.
هتبقى الثالثة عشان هنضيف تبعية عشان الهند مؤنث. اكسلون. الاسماعيليه شاطرين وجدعان. طب انا مش هسيبك الا لما تجاوبي غلط، اوكي؟ طول ما انت مجاوبه صح انا ماشي معاكي. نيميرو 4. اميره نقط ني en 1995. الثانية. الاس تي. طب ليه؟ عشان فعل يولد بيجي مع اكس وبعدين ضفنا تبعية عشان مؤنث. Excellent. 5. النقط répondit aux questions. هتبقى ريبوند ثانية هتبقى الثالثة. Très bien. التالتة ليه؟ لأنها مع avoir. 6. Ils ont réfléchi, répondre. Puis avant d'eux. يا ريت لو توطي التلفزيون تسمعني من التليفون يبقى أفضل. ماشي ثانية. الثالثة. التالتة. طب ليه مش التانية؟ لأن مصدر لازم يجي بقى يعني بيجي بعد دي. هايل. طب وافون بعديها بيجي ايه بقى؟ لو افون بس. لو ايه ثانية؟ لو افون اللي في النص يجي بعديها ايه؟ افون اللي في النص يجي بعديها اسم. يعني لما اجي اقول افون ليكزامان قبل الامتحان، انما افون دو يجي بعديها فيرب في الانفينيتيف. اكسلنت. 7. Hier on a revenu au Caire. ولا فا ولا الاي اس تي؟ ثانية. وقعت في الغلط بقى هنا. ليه؟ ليه بقى؟ اقول لك انا. خلاص. طب ليه؟ انا قلت لو 14 فيرب مش كده؟ لو بصيتي معايا على البروجيكتور ل 14 فيرب. روفينير مش في ال 14 فيرب. انا بقول ال 14 فعل زائد مشتقاتهم. يعني ايه مشتقاتهم؟ يعني انا عندي فيرب فينير. يبقى الفينير زي على الوزن بتاعه يعني. تمام. مش عايز اقول الوزن بقى، اقول العيله. يبقى revenir من la même famille. devenir. souvenir. passer. repasser. يبقى كل المشتقات انا بصرفها يا آية، مش آية برضو؟ بصرفها مع اتر، ما بصرفهاش مع افوار. يبقى الاجابه الصح اللي هي الايه؟ بص لها بقى على اللاب كده، الاي اس تي. شكرا على اتصالك وتابعينا نكمل من التلفزيون عشان ندي فرصه لحد تاني. نيميرو 8 بيقول لي ايه؟ Combien de villes as-tu visité؟ visité من غير الاو من غير اي اكار، وفيزيتي عليها اس وفيزيتي عليها اس. الاكار التبعيه انا بقول في عندي تبعيه مع اتر وفي تبعيتين مع افوار. ايه التبعيه اللي مع افوار؟ انا بقول لو استخدمت الضمير الشخصي لا او ليه، والزمن بس كومبوزي مع افوار. لو استخدمت لا اللي هيكون الا ابوستروف بزود لو استخدمت ليه بزود اس او اس. لو الليله دي عايد على جمع مذكر اس، عايد على جمع مؤنث اس. يعني لو قلت مثلا تيا رينكونتري، انت قابلت نهى، عايز اجاوب باستخدام لو برونوم بيرسونيل، هقول ايه؟ وي جو لي
rencontré. ايوه انا قابلتها. انا قابلتها دلوقتي. ال ابوستراف دي عايده على مين؟ عايده على نهى. يعني المفروض ان انا هنا هستخدم لا، والزمن بس كومبوزيه مع افوار يبقى بزود الاكور الاو. نشوف حاجه تانية في حاله استخدام combien de وكل. كل بعيلتها بقى. يعني مثلا عايز اقول ايه زي المثال اللي قدامنا ده، لو بصينا على اللاب بقول كومبيان دو فيل، كم مدينة اتيو انت زرتها. يبقى هنا عندي كومبيان دو والزمن بس كومبوزيه مع افوار، لان هي بقول لي ايه اتيو فيزيتي، ده بس كومبوزيه مع افوار. طيب وانا هنا بسال بكومبيان دو، والكلمه اللي بسال عليها كلمه فيل. فيل دي جمع مؤنث، يبقى هختار انهي فيزيتي؟ هختار فيزيتي الثالثه. ولو بصينا عليها هنلاقي في اس اكور تبعيه، يبقى لا بون ريبونس هي الاجابه الثالثه. Chers amis, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci de m'avoir prêté votre attention et au revoir.